بقالي سنين في مجال الكتاب وبشوف نفس المشهد بيتكرر مع بداية كل ترم. دعوة بالكلام ده لسه هتفهم على بصليش وما تضحكش ومالكش دعوة بيها خالص، وبنسخ متنوعة وكان من أنجحهم النسخة دي. عشان كده السنة دي قررت أعمل حاجة مختلفة فعلا. كل سنة ومع بداية كل ترم بتبدأ نفس الأسئلة عند كل ولي أمر: أشتري إمتى وأشتري إيه، والكتب الخارجية أسعارها كام، والأهم من ده كله أختار أنهي نوع. أسئلة طبيعية، لكن اللي مش طبيعي إننا نفضل نسألها كل سنة بنفس الحيرة ونستنى لحد آخر لحظة. هتتابع معانا سلسلة فيديوهات قصيرة بنراجع فيها كل الكتب الخارجية، لكن مش مراجعة من ناحية علمية لأننا مش متخصصين في المحتوى العلمي، لكن فاهمين اللي بيدور عليه الطالب وولي الأمر قبل ما يشتري. شكل الكتاب من جوه ورق أبيض ولا جرايد، ألوان ولا أبيض وأسود، حجم الخط واضح ولا صغير، وهل في ملحق ولا لا، والاهم اننا هنقول السعر في كل فيديو، وكمان لو في اكتر من اصدار هنقارن ما بينهم. يعني ببساطه هتشوف الكتاب كانك ماسكه في ايدك علشان تبقى مطمن وانت بتختار. فلو لسه مش عامل متابعه للصفحه دلوقتي انسب وقت علشان توصلك كل الهدايا والعروض اول باول، لان عدد كبير من شركات الكتاب الخارجي وعدونا بتوفير عدد كبير من النسخ في كل المراحل، بدايه من كتب التاسيس لحد كتب الثانويه العامه. هنقدمها هدايا للمتابعين بتوعنا خلال الفترة اللي جاية. الهدف اننا نرجع المكتبة لمكانتها الطبيعية، مكان بيساعد وبيفهم وبيخدم مش بس بيبيع. عشان كده السنة دي قررت اعمل حاجة مختلفة فعلا. انا اسلام يونس، وهنا مكتبة اسلام في الفجالة. السنة اللي فاتت كمان كانت الانطلاقة الأولى لكشكول إسلام نوت بوك، كشكول بسيط لكنه اتعمل بإتقان وبنسخ متنوعة، وكان من أنجحهم النسخة دي. واللي خلى المستخدمين يحبوه مش بس التصميم ولا جودة الخامات، لكن لأن فيه رسالة تخليك تحس إن كل حاجة بتكتبها ليها معنى. تابعنا لأن اللي جاي مش مجرد فيديوهات، دي سلسلة متكاملة هنمشيها مع بعض كل ترم، ونساعدك تاخد قرارك وانت مطمن، ونكسب ناس ونفرق فعلا في حياة طلاب. سلام.